السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله الفيديو بتاع النهاردة هنحل مشكلة العربيات اللي ملهاش أكواد ألوان. يعني معروف إن العربيات كل عربية في الدنيا بيكون ليها كود لون، الكود دون بيكون موجود على الشاسيه أو الموتور أو الحاجات من دي، ودون احنا شرحناه في فيديو منفصل هتلاقوه عندكم في الوصف إن شاء الله. طيب بالنسبه بقى للعربيات اللي ملهاش اكواد وبتيجي كده بدون كود، دي عايزين نعمل الوانها، يتم عمل اللون بتاعها ازاي؟ شويه تركيز كده خفاف مع بعضنا ان شاء الله، شويه معلومات تمشوا عليهم بامر الله هتوصلوا للنتيجه المطلوبه. طيب كل عربيه في العالم بيكون ليها كود وبيكون ليها فاتوره بتكون موجود على اي نظام في العالم. ماشي كده هون، كابسي، ميدو، جلازوريت، سيكنز، كل الماركات دي بتكون عامله فواتير الوان لكل العربيات اللي في العالم. طيب انا عربيتي دلوقتي مثلا لونها احمر ميتاليك او احمر ساده عادي وملهاش كود، وعايز اجيب الدرجه بتاعه اللون دي علشان خاطر ارش عربيتي، اعمل ايه؟ معاك حالتين، حالة بالتدوير البلدي، دي بيكون طبعا فني خبير شوية بيجيب الالوان ويقدر ان هو يقعد يدور لك في اللون، ولكن عملية بتكون صعبة ومش هتكون دقيقة قوي زي انك لو جبت اللون عن طريق فاتورة. يعني اكيد في العالم كله طبعا في الماركات اللي على العربيات اكيد في لون قريب جدا من لون عربيتك. لو انا عربيتي مثلا لونها احمر، بخش على الفواتير بتاعت ماركات العربيات، بشوف اقرب لون على الفاتورة ايه، وبجيبه كده هون، تركيز بقى شويه في النقطه اللي جايه دي، وبجيب الكارت اللي لونه احمر مقارب للون العربيه بتاعتي. تمام، هتلاقي كذا درجه احمر، اكيد بجيب الدرجه القريبه للون العربيه خاصه. بص بقى، بالاخص اهم حاجه الصدفه الدمويه، البرل بتاع اللون، الحبايه بتاعه اللون، اهم حاجه دي. اجيب الحبايه صح، حتى لو اللون معايا غامق سنه فاتح سنه، هنعرف اللي احنا نلعب في الصبغه، هنغمق او نفتح عن طريق الالوان اللي من جوه التركيبه. يعني هناخد الاحمر دون، مثلا انا عربيتي صيني، هناخد الاحمر مثلا اللي هي قريب العربيه بتاعتي، الاحمر بتاع النيسان القشقاي مثلا، ده قريب مني، لان هو الاحمر بتاع القشقاي ده قريب من الاحمر بتاع عربيتي ونفس الصدفه وكل حاجه. تمام، باخد اللون دون وبعمله، طلع اللون هو خير وبركه شغال. طب محتاج شويه تعديلات، انا ظهر لي اتنين احمر، واحد احمر الصدفه فيه معايا مؤهله لان انا اشتغل عليها، وواحد احمر تاني الصدفه بعيده بس الصبغه قريبه، لا اختار اللي الصبغه بتاعته غامقه شويه بعيده شويه بس الصدفه هي نفس الصدفه بتاع العربيه اللي معايا. هنا هون اختار اهم حاجه الصدفه، لكن صبغه اللون هنقدر اللي احنا نلعب في الصبغه، نفتح اللون سنه او نغمق اللون سنه، سهله جدا. هتقدر اللي انت تقلل من الاحمر اللي داخل التركيبه. ما اجيبش لون من بره احطه ابعد عشان افتح، الصح اللي احنا نفتح ونغمق عن طريق الالوان اللي من داخل التركيبه. يعني الاحمر ده التركيبه بتاعته هتلاقيها مثلا عباره عن ايه؟ عن احمر مثلا 70% احمر على 5% اصفر على سنه مش عارف ايه على سنه ميتاليك على سنه، بقوا ادي ال100% من اللون. تمام، فاحنا الاحمر ده غامق، بنقدر اللي احنا ايه نقلل شويه من الاحمر. تمام كده، لو احنا عايزين مثلا 100 جرام او عايزين لتر، بنلعب في الالوان اللي من جوه التركيبه. ما اجيبش الوان من بره عشان اصفر اللون عشان احمر اللون، لا، انا شايف الصفار عالي اقلل سنه من الصفار، اللون محتاج يصفر ازود اصفر من اللي من داخل التركيبه، ما اجيبش اصفر من بره، لان احنا اخترنا اللون الصدفه هي دي اهم حاجه تكون موجود معانا رجاله. ونبدا اللي احنا ندور اللون ونشتغل عليها ونعمل عينه باللون. اللون غامق سنه فاتح سنه، طبعا انت بتجيب الالوان دي بتحطها جنب العربيه بتاعتك، بتجيب الفواتير بتحطها جنب عربيه، بتقارن عينه واثنين وتبدا اللي انت ترش بالمطار كده عشان خاطر تختار اللون اللي انت عايزه. ونفس الكلام برضك على اي لون. انت معاك عربيه، ده بيكون في الغالب يعني في عربيات نازله ما بيكونش فيها اكواد، في ناس كلمتنا على القناه بتقول لنا معانا عربيات صينيه ما فيهاش اكواد، دي الطريقه اللي انت تتعامل بيها على اللون بتاع عربيتك. تجيب اي فاتوره من اي شركه عربيات تانية، اي ماركه عربيات تانية قريبه من لون عربيتك، وتبدا اللي انت
تشتغل عليها بالطريقه اللي احنا قلناها. اهم حاجه الصدفه، اللون غامق سنه فاتح سنه، ما تختارش اللي صبغته مظبوطه معاك والصدفه بعيده، لا اختار اهم حاجه الصدفه القريبه للونك، تمام، واللون فاتح او غامق تقدر اللي انت تعدل فيها، وممكن ربنا يكرمك تلاقي فاتوره في اي ماركه تانية لامبورجيني او اي حاجه، تلاقي نفس اللون بتاع عربيتك، تبدا اللي انت تشتغل عليه. يا رب يكون فيديو سهل وسريع وكده خفيف كده يا رجاله. الفيديو عجبكم اعجاب على الفيديو وتعليق جميل. ما تنسوش الناس المجتهده معانا على القناه، اخونا عم احمد رجاله بصراحه مجتهد جدا معانا في حته اللون دي. ما تنسوش معاكم في الدعاء رجاله، وتدعوا لامواتكم وامواتنا وجميع اموات المسلمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.